اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس الذي يظهر أمامكم في الشاشة ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المسلمين والمسلمات في كل مكان، خير ما نبدأ به الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ها نحن الآن قد انتهت أيام عديدة من رمضان، وقد هل العشر الأخير منه أعاده الله علينا وعليكم باليمن والبركة، وما تبقى من هذه الليالي أفضل مما مضى. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد منذره وأحيا ليله وأيقظ أهله. وهذا الحديث متفق عليه من حديث عائشة رضي الله عنها، وفي رواية لمسلم أن الرسول عليه الصلاة والسلام كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. وهذا يدل على أهمية وفضل هذه العشر من وجودها من عدة وجوه. أولا، أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر شد المنذر، وهذا قيل أنه كناية عن الجد والتشمير في العبادة، وقيل كناية عن ترك النساء والاشتغال بهن. وثانيهما أنه صلى الله عليه وسلم يحيي فيها الليل بالذكر والصلاة وقراءة القرآن وسائر القربات. ثالثا، أنه يوقظ أهله فيها للصلاة والذكر حرصا على اغتنام هذه الأوقات الفاضلة. رابعها، أنه كان يجتهد فيها في العبادة والطاعة أكثر مما يجتهد فيها فيما سواها من ليالي الشهر. وعليه فاغتنم بقية شهرك فيما يقربك إلى ربك، تزود لآخرتك من خلال قيامك بما يلي. أولا، الحرص على إحياء هذه الليالي الفاضلة بالصلاة والقراءة وسائر القربات والطاعات، وإيقاظ الأهل ليقوموا بذلك كما كان صلى الله عليه وسلم يفعل. قال الثوري: أحب إلي إذا دخل العشر الأواخر أن يتهجد بالليل ويجتهد فيه وينهض أهله ولده إلى الصلاة إن أطاقوا ذلك، وليحرص على أن يصلي القيام مع الإمام حتى ينصرف ليحصل له قيام ليلة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنه من صلى مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة، رواه أهل السنة. وقال الترمذي: حسن صحيح. ثانيا، اجتهد في تحري ليلة القدر في هذا العشر، فقد قال الله تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر، ومقدارها بالسن 83 سنة و4 أشهر. قال النخعي: العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر. وقال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. وقوله صلى الله عليه وسلم إيمانا، أي إيمانا بالله وتصديقا بما رتب على قيامها من الثواب. أما كلمة احتسابا فهي للأجر والثواب. وهذه الليلة في العشر الأواخر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان، رواه البخاري. وهي في السبع أقرب لقوله صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر، فإن ضعف أحدكم أو عجز فلا يغلبن على السبع، رواه مسلم. وأقرب السبع الأواخر ليلة 27، لحديث أبي بن كعب رضي الله عنه أنه قال: والله إني لأعلم البواقي، رواه مسلم. وأقرب السبع الأواخر ليلة 27، لحديث أبي بن كعب رضي الله عنه أنه قال: والله إني لأعلم أي ليلة هي الليلة التي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها، هي ليلة 27، رواه مسلم. وهذه لليلة لا تخص بليلة معينة في جميع الأعوام، بل تنتقل في الليالي تبعا لمشيئة الله وحكمته. قال ابن حجر عقب حكايته للأقوال في ليلة القدر: وأرجحها كلها أنها في وتر من العشر الأواخر تنتقل. قال العلماء: الحكمة في إخفاء ليلة القدر ليحصل الاجتهاد في التماسها، بخلاف لو عينت لها ليلة لاقتصر عليها.
وعليها فاجتهد في قيام هذا العشر جميعا وكثرة الأعمال الصالحة فيها، وستظفر بإذن الله بها يقينا سبحانه وتعالى. واحرص عزيزي المسلم وعزيزتي المسلمة على الاعتكاف في هذه العشر بلزوم المساجد للتفرغ لطاعة الله تعالى، وهو من الأمور المشروعة، وقد فعله النبي صلى الله عليه وسلم وفعله أزواجه من بعده. ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي عليه الصلاة والسلام يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل، ثم اعتكف أزواجه من بعده. ولما ترك الاعتكاف مرة في رمضان اعتكف في العشر الأول من شوال كما في حديث عائشة رضي الله عنها في الصحيحين. وينبغي للمعتكف والأفضل في الاعتكاف العشر جميعا كما كان النبي عليه الصلاة والسلام يفعل، لكن لو اعتكف يوما أو أقل أو أكثر جاز. قال في الإنصاف: أقله إن كان تطوعا أو نذرا مطلقا ما يسمى به معتكفا لابثا. قال سماحة الشيخ ابن باز رحمه الله: وليس لوقته حد محدد في أصح الأقوال أهل العلم. عليك أن تعلم عزيزي المسلم وعزيزتي المسلمة أن ينبغي على المعتكف أن يشتغل بالذكر والاستغفار، قراءة القرآن والصلاة والعبادة، وأن يحاسب نفسه وينظر فيما قدم لآخرته، وأن يجتنب ما لا يعنيه من حديث الدنيا، ويقلل من الخلطة بالخلق. قال ابن رجب: ذهب الإمام أحمد إلى المعتكف فقد ذهب الإمام أحمد إلى أن المعتكف لا يستحب له مخالطة الناس حتى ولا لتعليم علم أو إقراء قرآن، بل الأفضل له الانفراد بنفسه والتخلي بمناجاة ربه وذكره ودعائه، وهذا الاعتكاف هو الخلوة الشرعية. أتمنى من الله عز وجل أن أكون قد أفدتكم بحديثي عن فضل العشر الأواخر من رمضان وفضل ليلة القدر معهم، وأتمنى من الله عز وجل أن يمن علينا جميعا بالاعتكاف في هذه الأيام والإكثار من الطاعات والصدقات في هذه الأيام، وأن يجعلنا الله ممن يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وأن يجعلنا الله سبحانه وتعالى ممن غفر لهم ما تقدم من ذنبهم، ويجعلنا من عتقاء النار في هذا رمضان. قولوا آمين. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم لي ولكم الأجر والعافية في نشر هذا المقطع بيننا ليعم الخير والفائدة على الجميع، ولكم مني كل الحب والتقدير مديرة القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس الذي يظهر أمامكم في الشاشة ليصلكم كل جديد. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، وانشر المقطع ليعم الأجر والفائدة للجميع، ولا تنسونا من آرائكم وتعليقاتكم، ونحن نحترم آراءكم وتعليقاتكم ونأخذها بحامل الجد. وشكرا وجزاكم الله خيرا.